بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعزمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا هو يا من لا يعلم ما هو ولا كيف هو ولا عين هو ولا حيث هو إلا هو يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا مقدر يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مبدع يا معيد يا مبيد يا ودود يا محمود يا معبود يا بعيد يا قريب يا مجيب يا ركيب يا حسيب يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع يا عليم يا حكيم يا حليم يا كريم يا قديم يا علي يا عظيم يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا مكيل يا منيل يا نبيل يا دليل يا هادي يا بادي يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قائم يا دائم يا عالم يا حاكم يا كادي يا عادل يا فاضل يا فاصل يا واصل يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر يا كبير يا متكبر يا واحد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم تكن له صاحبة ولا كان معه وزير ولا اتخذ معه مشير ولا احتاج إلى زحير ولا كان معه من إله غيره لا إله إلا أنت فتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا يا علي يا شامخ يا بازخ يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا بائس يا وارث يا طالب يا غالب يا من لا يفوت حارب يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب الأسباب
يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجاب يا طهور يا شكور يا عفو يا غفور يا نور النور يا مدبر الأمور يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير يا بصير يا زهير يا كبير يا بتر يا فرد يا عبد يا سمد يا سند يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا متكرم يا متفرد يا من علا فكهر يا من ملك فكدر يا من بطن فخبز يا من أبد فشكر ومن أسي فغفر يا من لا تهويه الفكر ولا يدركه البصر ولا يخفي عليه الأثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر يا عالي المكان يا شديد الأرقان يا مبدل الزمان يا كابل القربان يا ذا المن والإحسان يا ذا العز والسلطان يا رحيم يا رحمن يا عظيم يا من هو كل يوم في شأن يا من لا يشغله شأن عن شأن يا عظيم الشأن يا من هو بكل مكان يا سامي الأصوات يا مجيب الدعوات يا منجح الطلبات يا كادي الحاجات يا منزل البركات يا راحم الأبرات يا مقيل الأثرات يا كاشف الكربات يا ولي الحسنات يا رافع الدرجات يا مؤتي السؤلات يا مخجي الأموات يا جامع الشتات يا مطلعا على النيات يا رد ما قد فات يا من لا تشتبه عليه الأصوات يا من لا تضجره المسعلات ولا تغشاه ظلمات يا نور الأرض والسماوات يا سابق النعم يا دافي النعم يا بارئ النسم يا جامع الأمم يا شافي القسم يا خالق النور والظلم يا ذا الجود والكرم يا من لا يطأ عرشه قدم يا أجود الأجودين يا أكرم الأكرمين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا جار المستجرين يا أمان الخائفين يا زهر اللاجين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا غاية الطالبين يا صاحب كل غريب بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإنا عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.